يا أهلا عزيزتي، إن شاء الله راكي بخير، إن شاء الله راكي لاباس. اليوم حلي ودنيك معايا غاية، ريحي، خدي نفس عميق ورخي روحك. اليوم ما رانيش هنا باش نعطيك طاقة إيجابية كدابة ولا باش نقولك باللي ريحي روحك الدنيا راها وردية. اليوم جيت نريح معاك، جيت نريح مع هذيك المرأة اللي راها داخل فيك، هذيك اللي راها عيانة، اللي راهي مجروحة، واللي راهي قاعدة حاقدة على روحها بلا ما تحس. شوفي عزيزتي، راني عارفة بلي كاين ليالي فاتوا عليك بكيتي فيهم، ضريتي فيهم، عييتي فيهم، حتى كرهتي، غير على خاطر حسيتي باللي غلطتي غلطة كبيرة، ولا ضيعتي فرصة ما تتعوضش، ولا سمحتي الناس ما يستاهلوش يدخلوا حياتك ويحطموها. راني عارفة باللي راهي غايضاتك وراها عندك غصة في قلبك كل ما تتفكري هذيك الحاجة. بصح سؤالي لك اليوم، حتى لوينتا وانتي دايرة في عمرك هكا؟ حتى لوينتا وانتي راكي دايرة روحك في محكمة، وانتي القاضية وانتي الجلاده، تجلدي في ذاتك، ماشي مسامحة روحك، تغبني في روحك، وقاعدة غايضاتك وقاعدة مخليتها في قلبك. كاين واحد المعتقد نحسبوا باللي كي نعاقبوا رواحنا رانا نربوا في انفسنا، بصح الحقيقة هي انك راكي تقتلي في روحك غير بشوية. شحال من مرة شفتي روحك في المراية وما حملتيش تشوفي وجهك؟ شحال من مرة قلتي لروحك كلمات ماشي مليحة لو كان يقولهم لك بنادم اخر تتقلقي منه، صح انتي تقوليها لروحك ليل ونهار. هذاك الجرح اللي راه داخل فيك ما راحش يبرى بالنسيان، وما راحش يبرى مع الايام، وما راحش يبرى لو كان تلهي روحك بالخدمة وبالتليفون. ذاك الجرح غادي يبرى نهار اللي تواجهي روحك وتقولي لروحك سمحت لك. انتي غدرتي روحك، انتي اللي ما سامحتيش روحك، انتي اللي راكي مضيعة روحك نهار اللي حملتيها فوق طاقتها. ربي سبحانه خلقنا نغلطوا باش نتعلموا، ما خلقناش باش نكونوا كاملين. الكمال راه لله وحده. علاش راكي تحاسبي في روحك على حاجة ربي سبحانه déjà راه مسامحك عليها؟ أنا بغيتك دروك تتفكري روحك نهار اللي غلطتي هذيك الغلطة، ولا نهار اللي دخلتي هذوك الناس في حياتك ووجعوك، ولا نهار اللي فوتي هذيك الفرصة اللي ضيعتيها من يدك. هذيك اللحظة راها من عام، ولا راها من 5 سنين، ولا راها من 10 سنين. شوفي ليها بعين تاع الرحمة. هذيك المرأة في هذاك الوقت، ولا هذيك الطفلة في هذاك الوقت، كانت خايفة، كانت ناقصة خبرة، كانت بالك محتاجة كلمة حنينة وما لقاتهاش، غلطت ديك الغلطة. ما تحسبيهاش بعقلك تاع درك، انتي اليوم راكي واعية، بصح في هذاك الوقت ما كنتيش تعرفي. هي دارت كاع واش كانت تنجم بهذاك الوقت، دارت كاع جهدها وقوتها في هذيك اللحظة. يا عزيزتي، تصالحي مع هذيك الطفلة اللي راها داخل فيك، طبطبي عليها، قولي لها راني عارفة بلي عييتي، راني عارفة بلي غلطتي، بصح اليوم راني مسامحاتك، اليوم راني غفرت لك كاع الصوالح اللي فاتوا. عنقي روحك وسامحي روحك وبغي روحك. الماضي ما راهش السجن، الماضي راه مدرسة، والدرس اللي تعلمتيه بالوجع في هذاك الوقت هو اللي خليك اليوم تكوني المرأة القوية، المرأة الواعية، المرأة اللي راهي تسمح فيها درك وغادي تسامح روحها. التصالح مع الذات هو نهار اللي تولي تحبي روحك، نهار اللي كطيحي ما تلوميش روحك، بالعكس تشدي في يدك وتنوضي. ابداي بكلمات بسيطة كل يوم الصباح، شوفي في المراية وتبسمي لروحك، قولي لروحك راني فخورة بيك خاطرش مازالك واقفة، قولي راني نبغيك رغم كاع العيوب اللي فيك، خاطرش اذا انتي ما بغيتيش روحك، ما سامحتيش روحك، واحد ما راح يعطيك هذاك الشعور. الناس يبغوك يشوفوك نتيا واثقة من نفسك ومتصالحه مع ذاتك، تعطيك قيمة على حساب انتي ما راكي عاطيه قيمة لروحك. الثقة بالنفس تبدا من السلام الداخلي، نهار يصفى قلبك من الحقد تاع الماضي تماك وين غيمتك راح تولي تمطر عليك بالنجاح والفرح. بغيتك تروحي تتوضي وتصلي ركعتين وتطلبي من ربي يبرد النار اللي راهي شاعله في قلبك، ومن موراها غمضي عينيك وقولي لروحك خلاص صافينا، تسامحنا، رانا صحابات، رانا خيات. ممنوع تزيدي تخلي الماضي يسكن في دارك. الماضي خليه من موراك، والمستقبل راه يستنى فيك بوجه ضاحك. انتيا ملكة، والملكة ما تلبسش تاج تاع ندم، الملكة تلبس تاج من نور، من المسامحة. إذا هاد الهضرة توشاتك وطفت النار اللي كانت شاعلة في قلبك، كتبي لي في التعليقات وشاركي هاد الفيديو مع وحدة راكي عارفة باللي راهي تعذب روحها بلا فايدة. أنا غيمة وراني فخورة بيك بزاف. تهلاي في روحك وفي قلبك، خاطرش هو أغلى حاجة تملكيها. نتلاقوا في ساعة الخير، في لامان.